جدي جدي اجيتك بطلب بس لا ترديني. قول احكي، انت ما وراك غير الطلايب. جدي لا طلايب ولا شي، لا تخافين، اريدك بمسعى خير. يا خير يجي من وراك. انت بس سمعيني للاخر. قول يلا قول، كلي اذان صاغيه. اريدك تخطبي لي. اخطب لك؟ هيا ام حظ مصخم تريدك. وحده جده وحده، احبنها موت. ما تموت وتخلصني. عب عذري جده، الليل كله ما انامه، موبايلي اشحنه 3 مرات وما يخلص حكينا. لازم تحشون بلي وادم. لا يا وادم، نسولف بالحب. عمت عين الباميه يسولف بالحب، انت شايف وجهك بالمرايه؟ وش بي وجهي؟ اصلا حبيبتي تقول انت اجمل شاب بالعالم. شاب لو منطفي. جده لا تحششين علي، هسه ايش قلتي تروحين تخطبيها الي؟ اولا لازم اشوفها وافحصها زين. قابل راح اشتري سياره جده حتى تفحصينها. ثانيا ما لي غرض بالفلوس، فلوس المهار وفلوس العريس ما لي غرض بيهن، ولا ادفع لك اي شيء. ما عليك جده ما عليك، انا عندي كم فلوس ضامهن من العمالة. وش قد عندك؟ خير جده خير، يكفي ويزيد. ولك حنيش كل شي يطلع منك. ربات ايدي جده وعلي من اطلع، غير عليك جده حبيبتي. بوليشك ولوقتك ما تعبر علي، امشينا نخطب لك يلا امشينا. شوف حجي بدون لف ودوران، احنا اجينا نخطب بيتكم الابن حنيش، وحتى لا تسألوني منو حنيش اقول لكم هو ابن ابني، ما عنده اي شيء، ايد ورا وايد قدام، يحب الطيور مالته اكثر مما يحبني. هو صحيح خوش ولد بس من يكبسل يصير عفريت. ها شنو جده شنو هاي؟ اسكت ولك خليني اكمل سيرتك الشخصيه وابشركم، ايده خفيفه وين ما حط مفتاح ديلابي يلقاه ويفرهد فلوسي، ومن ما يلقى فلوس يروح يبيع الطباخه لو الغساله. ومرات كافي جده كافي كافي يا جماعه، انا اعتذر، هاي جدتي انا متنازل عنها، خلوها عندكم وانا طالع.